الدراري اليوم غادي ندوي ان شاء الله في واحد الموضوع مهم ديال شي دراري صحابنا يلا دخلوا المغرب جاو من على برا وكيف وصلوا ما داروا لهم لا تحاليل لا والو وبالعكس من المطار مشاو يتقهواو ومشاو سافروا وعايشين الحياه وما تجي تكون هي كورونا. زعما صراحه والله ما كرهتش ندوز العيد في المغرب وكنت كنتفادى اني نجي على قبل الحجر الصحي وكاع الا جيتي خاصك تفادى موالين داركم يعني غادي تسد على راسك ولهذا السبب ما جيتش. ولكن راه صدموني الدراري صحاب صدموني بزاف. دابا هاد البلاد هادي فاش عايش فيها صفر حالات ديال كورونا وتيتعاملوا بجديه مع الموضوع والحالات اللي كيبانوا كتلقاهم ديجا شادينهم يعني بحال قلتي ضربه استباقيه يعني بنادم قبل ما تبان فيه كورونا شدوها معلم في الحجر. وشي فيديوهات مسربين هنا من المطار يعني ملي كتوصل كيكون الاستقبال قلت لا اخويا بلا ما نمشي للمغرب يستقبلوني بحال هكا فهمتي بنادم بالماسكات وداك الشيء وكيشدوك كيركبوك في واحد الطوبيس كيوصلوك تيزدوا عليك في بيت. قلت نار يا معلم نمشي للمغرب نتبهدل بحال هكا كيديوك لواحد لوطيل كيزدوا عليك ما كتخرجش 14 يوم من ديك البيت كتكوموندي الماكله كيجيبوها لك والبوليس حاضينكم ممنوع تخرج وكاين بزاف ديال العسه على برا ديال لوطيل والحظيه وبنادم بالماسكات في اللوطيل وكنشوفوا حنايا من على برا كنشوفوه. هما بزاف ديال اللوطيلات شداهم الحكومه ومنهم واحد اللوطيل غير هنا مع الدوره تيبان لك مسدوده معلم وكاينه هي السيكوريتي على برا ولا بقيتي كتشوف تيبان لك راه كاينين شي ناس بالماسكات لداخل هذوك هما تما شادين بنادم معلم وعندهم صفر حاله وهما في هاد الدوله هادي اكثر من 70 مليون ديال الناس وبنادم اللي من هاد الدوله هادي ولد هاد الدوله هادي ملي كيرجع كيشدوه 14 يوم ماشي بخاطرو صحه وكتحس ان الناس خدامين واخد الموضوع بجديه. راه ماشي الاخوان كنقدسوا دول اخرى ولا كنمجدوها ولكن انسان ناجح كتعترف بالنجاح ديالو وكتنقل داك النجاح وكتحاول انت تكون بحاله. راه بقى فيا الحال ملي نشوف مغربي مع نزل ما كاين لا تيست لا والو خرج مشى يتقهوى راه السيبا اخويا. والمشكل ماشي هما ثلاثه ديال صحابي على حقيقه هما ديجا قلعوا من واحد البلاد فيها صفر ديال الكورونا. المشكل هو ملي نزلوا في الدوحه يقدر يتلاقاو بناس اخرين والطياره عمرت بناس اخرين من الدوحه ونزلات في المغرب معلم كب ليا بنادم بالسيف ما تنتشر كورونا. كنتفكر ليا من الاخر مع واحد الصديق هنايا قبل ما يمشي قلت ليه اودي راه خصك دير التيست قال لي ديجا درتو قلت ليه لا خاص ما تكملش عليه 48 ساعه وديجا كنخسر 2500 درهم في التيست الاول وخليته يخسر 2500 درهم في التيست الثاني وقلت ليه لا خصك تيست اخر. قلت له والله لا دخلتي المغرب الا ما درتيش حتى واحد تيست اخر ديال المضادات ومشى مسكين هو على نيته دارو على حقيقتش انانيه انا كيصحابني واش زعما الموضوع مزير على انا اصلا ما بغيتش نجي. المهم هذيك النيه ديالي. المهم هذا الاخ هذا كيسمع هضرتي مشى دار التيست ديال المضادات ركب في الطياره وصل للمغرب مسكين كيتسنى تما عاد يخوروا ليه نيفو فمو يدوزو التيست الحجر الصحي مع وصل عطاهم ديك الورقه معلم الصدمه جات ومسكين بسبابي دار جوج تيستات هنايا دار التيست الاول ب 2500 درهم وقلت ليه لا خاص دير التيست قبل ما تمشي باش توصل ما كاملاش عليه 48 ساعه ودار مسكين جوج المرات ثلاثه والله ثلاثه المرات هما تيخوروا ليه النيف واحد ما صدقش. واي كيعاود ليا مع وصل مع عطاو ما سميتو قال لي واش انت مجتهد دير جوج تيستات ديري واحده صاحبي وشافو نيجاتيف وتلقوه مشى بحالو بحال جوج اخرين حتى هما مع وصلوا كانوا كيتسناو الحجر وكانوا كيتسناو روينه مع وصلوا مشاو يتقهوا وسط بالرجول. كنت شفت الاخوان واحد الفيديو ديال الناس وصلوا للمغرب وديك التخويره ديال النيف ودوك لي تيست يوميا وديال الفم وشدوهم في الحجر الصحي ولكن الاخوان راه تصدمت هادو اصدقاء وفوج هو وصل افواج ماشي فوج ودخلوا بلا والو. البارح ملي شفت اكثر من 800 حاله الاخوان قلت عادي خاصك تعرف ديك البلاد لان راه ماشي تبقى تشد ليا المواطن تقول ليه لا لانك تراخيتي اسمح لي واش انت طلقوا من المطار راه نتوما اللي تراخيتوا واسمح لي راه الا دوينا راه بلادنا وكنغاروا على. المهم الاخوان والله ما كنبغي ندوي في هذه المواضيع هادو فهمتي اي حاجه فيها السياسه شي حاجه فيها فهمتي راه كتعرفوني عزيز علي ندوي في شي حاجه ايجابيه ولا فوت ولكن صراحه باش تبقى تشد ليا المواطن كل مره وتقول ليه تراخيتي اسمح لي يا صاحبي واش كتطلعها عليه. انا كنشوف الناس هنا كيتعاملوا مع كورونا مصري واحد من الجيش نزل هنايا تخاصمات هاد البلاد هادي مع مصر بسبب ان كانت فيه كورونا ونزل كيدور في الشارع وبسببه جمعوا 1889 مواطن اليوم الموالي 1889 مواطن تحط في الحجر الصحي وتسد بسببها مول وتسد بسببها سوق بسبب مصري واحد من الجيش نزلت طيارته هنا وخرج يتسارى تسبب في كارثه. وزير الخارجيه المصري دار اعتذار بسبب هذا الشيء اللي طرا وبسببه هما قال لك والله لا باقي يدخل شي واحد لهاد البلاد هادي وخا يكون شخصيه دبلوماسيه باش نبقاو محافظين على زيرو كورونا. واحد تسبب ان 1889 واحد تشد. شوف الناس كيف ما كتهاونش مع الموضوع لانه خطير
ونجيو حنا لبلادنا المغرب يا حسره، اجي ينزل بنادم ومن المطار ما دير ليه لا تيست لا والو، وغادي تطلقو يمشي، لا حجر صحي لا والو، غير طالقو سير. عاوتاني ملي تبان 800 حاله غنمشيو للحيط الصغير. الحيط الصغير شكون هو المواطن. يا داك المواطن عاودني منك، راك ترخيتي، راه الا ما دخلتيش السوق راسك راه ندخلوك للدار. ويلا صاحبي شكون اللي طرخا دابا وخلى الناس تخرج من المطار بلا والو؟ هاد البلاد هادي هي اول بلاد بانت فيها كورونا من ورا الشينوا ديريكت، وباقي عاقل. 13 جونفي نزلت الشارع بانوا لي البوليس، وجيت نركب في الترام سميتو هنا البي تي اس، قالوا لي هاك كمامه فابور لبسها. 13 جونفي كان صحه تيعطوك كمامه، ماشي صحه تيعطيوها لك وتيقول لك لبسها وترميها. وكنمشي عاوتاني كنبغي نركب في بلاصه اخرى تيقول لي هاك كمامه لبسها عاد تركب. وحنا الله دخلنا كلشي كيقول لي هرب دخل في حالك، راه المغرب ما فيهش هذا الفيروس هذا، راك تورطي. وقلت لا غير خليني هنايا على حقيقه كنشوف شنو طاري. مارس المغرب باقي كيدوي لا ما تلبسوش الكمامه، لا لبسوا الكمامه. بعد شهرين وباقي الله تالفين. دازت شهرين بدل نقلوا من الدول اللي طفرات وقدرت توقف الموضوع وتنزل منه بزاف، حنا وصلنا الموضوع بعد شهرين مارس. لا خاصنا ما نلبسوش الكمامه، لا خصنا نلبسوا الكمامه، لا ما خصناش نلبسوا، لا لبس. حاجه اخرى اللي خلاتني قلت نجلس هنايا هي هادو ما كيامنوش بمنظمه الصحه العالميه. ملي كتمشي للسبيطارات كاين بزاف ديال الادويه، بزاف ديال لي تريتمون اللي ما مانعهم منظمه الصحه العالميه وكيتعطاو. واش انا في هاد الظرفيه هادي كيفاش فكرت؟ تخيلت راسي انا جاتني كورونا وانا جالس في المغرب، باش تجي يقول لي ما تعطونيش شي دواء اللي تيطلع المناعه، تقول لي لا منظمه الصحه العالميه مانعه هذا الدواء. اعطيني يا صاحبي انا راني كنموت، عتقني بلا ما تفلسف عليا. انا اخرتي اجي نموت وكنتعذب قدامك كنموت، وهير عتقني اعطيني اي حاجه ممنوعه ما ممنوعاش اعطيني. علاه جلست هنايا يعطوك اي حاجه، المهم ما تجيش تموت قدام عينيهم. وراه باين السيناريو، الناس اللي مات انا قليل. واش دابا انت غادي تتبع منظمه الصحه العالميه وباقي تابعها اللي كتقول لك لا ما تلبسش الكمامه، والكمامه كتساهم في انتشار المرض، لا خصك تلبس الكمامه، ورجعات لا ما خصكش تلبس، لا ورجعات اخر كارثه قالت هي لا راه ما كينتشرش عن طريق الاسطح. ما تجيش تحمق راسك، ما تجيش تشوف منظمه الصحه العالميه. كاين بزاف ديال الدول تعاملوا مع الموضوع مزيان ومشاو مزيان وكانوا كمثال، وكان عند المغرب الوقت باش ينقل منهم ويطبق نفس الاستراتيجيه اللي طبقات هذيك الدول وتا هو يسيطر على الموضوع. اهم هاد الدول هادو راه دول اسيويه، ولكن المغرب ديما كيبقى، سمح لي على هاد الكلمه هادي لان بلادنا وكنعرفوها، عبد ديال فرنسا ولا ميريكان. فرنسا شنو دارت؟ ميريكان شنو؟ فاشلين ما داروا والو. من بغيتي تنقل من واحد ساقط. فرنسا الفشل الذريع، الميريكان اكبر كسول ساقط بأسوأ نقطه في امتحان الكورونا. كاينه دول اخرى ناجحه، ماشي نبقاو حنا ديما تابعين فرنسا وميريكان، راه كاينه دول اخرى طالعه. بزاف ديال الدول الاسيويه سيطروا على الموضوع، وخاصنا غير نقلوا منه، ما خاصناش نبدعوا، وخاص عدم التهاون والجديه ماشي ديال المواطنين. ما عمر كانوا كيطلعوا على المواطن تيقولوا ليه انت السبب، لا لحقاش كنشوف هنا الناس راه ما ملتزماش. هاد الجمله هادي ما عمري بغيت نقولها، علاش؟ باش ماشي يستغلها المواطن ويسمعني ويقولوا لا لا هذا هو اللي حرضهم انهم ما يلبسوش الكمامه. هنا الناس راه ماشي كلشي كيلبس الكمامه والاكثريه منزلها، ولكن الدوله واخده زمام الامور، ما كتسبهاش في المواطن. ملي خرج داك الميسر ما قلتوش كيسبوا المواطن، قالوا لي لا انت ما كنتش لابس كمامه، مشاو جمعوا 1889 واحد حطوه في الحجر الصحي بلا ما ندويو. يعني الجديه والصرامه. بنادم اللي راجع من على برا لهاد البلاد هادي كيشدوه من المطار، ملي كينزل كيديروا ليه التيست، رغم انه راه مواطن تيديروا ليه التيست قبل ما يخرج من المطار، وعاد كيديوه تيركبوه في واحد الكار، ومن وراه تيديوه ديريكت حتى تيحطوه في البيت ديالو في لوطيل، وممنوع يخرج من داك لوطيل 14 مش من لوطيل، ممنوع يخرج من داك البيت اللي عنده في لوطيل 14 يوم مسدود عليه، كيعطيوه غير ياكل باش دوز ديك 14 يوم، والبوليس واقفين برا ديال لوطيل والسيكوريتي باش حتى واحد ما يجي يتفافى ولا يخرج ولا يسلت. وهكا بهاد الصرامه وهاد الجديه قدروا يوصلوا لزيرو حاله ديال الكورونا. ماشي بنادم واصل مشى خرج يتقهوى بلا تيست بلا حجر صحي، وما تقولش لي لا هو كان خاصو يمشي يدير الحجر الصحي، انت كان خاصك تشدو، انت كان خاصك دير ليه التيست كمسؤول. وإلا قلتي راه ما كايناش ميزانيه باش نديروا هاد التيست وباش نبقاو نشدو بنادم يدير الحجر الصحي، اسمح لي نقول لك ملي غادي تولي عندك الحالات ديال الكورونا تولي عندك الميزانيه صحه، وغادي تخسر فلوس ديك الساعه كثيره، وغادي يكون فات الفوت معلم.
وإلا دويت راه سبب الغيره ديال البلاد. انا ما كنحملش كاع ندوي كاع في المواضيع، هاد المواضيع السلبيه ما كنحملش كاع ندوي فيها، ما كنحمل ندوي لا في السياسه، لا نقول شي واحد انت هو المسؤول، ما تنبغي ديما نسبها في راسي نقول انا هو المسؤول. ولكن راه عين هذا هادشي اللي شفت راه بارا باقي الوقت وباقي فرصه باش تسيطروا على هذا الموضوع هذا. ولكن السياسه لا، هذا الموضوع هذا ما خصوش يتسيس. الا سيستي ودرتي ديك لا المواطن هو السبب وعاودني منك المواطن راك تراخيتي، هذه السياسه باش تلصقها حاليا ما خداماش. هذا الموضوع هذا ملي كتسيسو كتضرب البلاد. المواضيع مزيان تسيسها، ديما المواطن هو السبب وعاودني منك، راه المواطن هو اللي ما دارش مزيان تتفكك من المشاكل. ولكن دابا كتورطك في هذا المشكل، ماشي كورونا الا سيستيها غتخرج على البلاد. اشنو عاوتاني نقول المواطن انت هو السبب وتراخيتي؟ راه النتيجه باينه. سمح لي خذ زمام الامور بحال الدول الاخرى، راه كما تقول المواطن هو السبب، ماشي في هذا الموضوع هذا. لصق ليه 99.99 مواضيع اخرين، ولكن ماشي هذا.